المحاميه تاعها ما قدرتش تحضر. بصح واش يدير؟ هو شي يخليني نرقد. واه. ويروح يحل live يتعارك مع هذوك البنات تاع Alger اللي يعرفوه، c'est des amis تاعو، ويحط لهم les photos تاعهم، يحط لهم les photos تاع ولادهم. وانا وش نقول له؟ انا نقول له خليك ذكي، كي تحب تكلاشي كلاشي واحد في الغربه، باهي هو اللي يشري بيي ويجي يشكي بيك طز يحبلو. كي تكلاشي واحد في البلاد تم راه يجيب عليك الحق، يجيبوك مسلسل. راح تهز. وحبس لي داو تاعش تاع المجرمين ولا تاع كيفاش؟ بس عطوني ال système. البنات باش باغية نطيح المستوى في السجن. انا influenceur. وقال لك اللي عندهم الدراهم يعيشوا غاية لاباس. قولي والله. والله زعما هكا يبعثوك دراهم بزاف la famille تاعك في هذاك CCP، قال لك تحكم. هنا بانكا في الحبسو. واه يبعثوك دراهم باه تشري الكوكا وباه تشري الماكلة باه تكونتيني، ما تعرفيش كونتيني يعني. لا راني عندكش جديده، قولوا لي نجيب ورقة وستيلو دقيقه. نقول لك تحكمي هذوك اللي ما عندهمش مساكن. شالي ما عندهمش قرا نسجل غير بشويه، نسجل غير بشويه. تحكمي هذوك اللي ما عندهمش. ها اللي ما عندهمش انستي. اللي ما عندهمش واللي ما يجيبوا لهمش البانيه هذوك. كيما ها كيما انا. وانتي علاه عندك الدراهم 2001 مامي. علاش انا كارطتي فيزا، كارطتي باش ما نستخدمهاش انا في الجزائر الفيزا تاعي. وانتي ناوية تدخلي ندير لهم اشهارات ال publicité من الداخل. واش من publicité اللي ديري؟ هاكا رحتي فرنسا شوفي تما المطرق يقول فيك ماك. ايه وانا دايرة في بالي البنات يضلوا مجمعين ومقصرين. قال لك يطبلوا، قال لك هكا. انا هذا الشيء اللي راه داير لي ال mouvement مخليني هكا عاطيني تفاؤل. بصح كيفاه هكا؟ قال لك تيلي واحد الصلاة فيها 200 عبده مدام. طب لي زعما ايا نتورنو زعما. بعد تجي تقول لنا طفوا الضو ورقدوا. انساتي راني جاي طفيو الضو وقال لك la télé ينقص منه الصوت يبقى غير هذاك الضو تاع la télé. قال لك وفي الليل هذوك البنات 106 قال لك يباتوا فوق بعضها. وين حبس؟ قصدي هذا الشيء لا يجوز، ما يقولوا لهم والو؟ لا كون يفيقوا بهم يدوهم للفلاقه. تحكمي هذوك اللي ما عندهمش مساكن ماليهم ما يجوهمش وما عندهمش شكون يرسلوا لهم الدراهم. المهم وحده تقولها هاي تنقي لك بلاصتك والاخرى تغسل قشك وانتي تحني فيهم. تشري لهم كعطوشه تاع دخان، تشري لها اللي دير النفه، قال لك يديروا النفه بزاف، تشري لها النفه. تشري لهم شكاره تاع لحظة. تعلمت ندير تشاماخو اليوم بالياغورت. c'est quoi هذه تشاماخو؟ تشاماخو هذه اكله شعبية ياكلوها في الحباس. كون ما تعرفيش ديري تشاماخو ما كاينش محبسيه originale. الحليب والكاطو. وبالياغورت. نعرفها. كيف يقولوا له؟ نعرفها، احنا ما يسميوهاش تشاماخو في عنابه، عندها اسم واحد اخر. راني بديت نتدرب. اختي تدربي وحدك، روحي نبعث. لا انا ما نبغيش ناكل ال orange، ال orange يكحلني. نقول لهم عطوني tenue بيضاء، بصح بيضاء توسخ. لا نسا لازم يقعدوا بالحجاب، الداخل ممنوع تنحي الحجاب. لا انا هنا نسطوبي الدعوة. والله ممنوع. انا مانيش متحجبه، مانيش باغية ندير الحجاب. ما كاش متحجبه، تلبسي هذاك تاع الصلاة ما تقلعيهش، ممنوع. لا لا لا، انا كلش نقبلوه، كلش نقبلو حتى ما بعد الليل. ربي حجاب الله. لا والله لازم تقارطيه. رانا غير نسافي نسالي ما غادي نتحجبوا زعما. البراني ما يدخلش. لا، هاو كاين des fois هكا هادوك les gardiens واقيلا الرجال يفوتوا ولا ما يفوتوش في الحبس تاع، الله اعلم. ان شاء الله ما يفوتوش، لا فاتوا يزيدونا قضيه. يا ربي. ايا ما. انا دوك حابة نعرف جيجي واش قاعد يدير مسكين والله. راهم قاعدين مساكين مجمعين يتفرجوا في لا، جيجي وش معاهم؟ Impossible. اي 12 راهم مرقدينهم دروك. لا، جيجي ما يحطوش في هذيك الصاله اللي فيها 200 راجل أو. على بها قلت لك احنا لازمنا يبنوا لنا بلاصة خاصة بينا، احنا رانا مخلطين، احنا رانا داخلين بعضانا. لا انا اختي، انا مانيش معاكم. لكن كيما لا. جيتي صح. زعما ديك الصاله تاع الرجال الكل impossible يحطوه فيها. والله غادي يديروا VIP. ولا يحطوه في سيلونا وحده، وهادو ما يحطوهم وحدهم. هاو هاي تصرى مشكلة كبيرة. انت الناس عندهم 15 20 سنة في الحبس ما شافوش طرف اللحم مليح. هو مدبدب. هو لا، لحمته بيضاء. لحمته بيضاء وطازج. لا لا، بس حجيجي قافز يلقى روحو، نعرفو يسلكها. يسلكها هو واحد. ندير لهم l'ambiance، يطيب لهم جيجي، يحشيها لهم غير بالقدر، يعرف يطيب الكبول، يطيب مليح. انا خايفة يحشوها لي بالقدر. كارولين، هاو قعد لي شوية صرف نبعثهولك في ال mandat. واه، لما غادي تبحثي؟ ليك. انا نبعث لك، نبعث. انا مثلا نمشيهم بي، عطيني ندير الخطوة الاولى، انا الخطوة الاولى راهي صعيبة عليا، ما ال mandat ساهله. قالي واجي له، قعدي كما راكي مليحة وانت تشربي طوح. لا، ما غادي يجروح. راكي تم في النرويج، شوفي 5 كيما هذيك الباري حوسي. القدر. لا لا، راك ندير، والله راك ندير محامي في الغيبيه، غادي ندير محامي في الغيبية حتى تسرح الطريق. لا لا، زعما حتى حكم غيابي ما عندهم ما يديروا لك حكم غيابي، غيابي ما يقدروش يحطوا عليك un mandat de recherche. هي غير غرامة ماليه فقط. اختك الغرامة ماليه، قالت لك غرامة ماليه، القانون راه صعاب، هاو اللي يحكموه قال كلمة يبعتوه. هاني نضل نقولوا جيجي ما تهدرش بالاسماء، عاير الناس، انا نعاير بس ما نجبدش الاسماء. انا نايكه الدنيا، jamais نحط لهم les photos تاعهم، اللي يحب يشكي بيه يروح، ما يجيبش عليه الحق. اختي نتوما راكم باللقمه وال permission. انا كنت حاسبه، انا الفكرة اللي كنت دايتها، احنا عندنا هنايا الحبوسات على حساب المستويات تاع الخطا اللي راكي دايراتو. انا درك واش فهمت في البلاد كي حكيت اليوم مع عشية مع واحد الاستاذ، قال لي لا كارولين، قال لي مخلطه. دروك انا وحده influenceur تقابلني وحده مقطعه بنادم بمستوى داني جدا اختي. اش من مستوى داني؟ اسمعي، تقابلك وحده شتي هذوك اللي يحطوا اللامه، دوكا يمشيو باللامه في فمهم هكاك. انا هذا نشوفها تطيح قدر اختي، انا راني قايله كلام، انت راكي مقطعه انسان. ما نقول لك اللي قالت بنادم، imagine-toi يا عطاي ترقد قدامك في الليل، قال لك كي تدخلي جديدة يحقروك، surtout كي يشوفوك influenceur يحطوا لك هذيك الزعوره ترقدي في الارض. والله انا ندير لهم واحد l'ambiance ايه يدير. يا ريت، عليه تبكي؟ غادي وبعد اللي يديروا لي l'ambiance. هاني قلت لك نبعث لك الدراهم وسي علينا بلا بكا بنتي. ماشي l'ambiance تاع الدراهم، لا. ها رب العالي يا ما الحنانة راحت غالية. حرمتوا عليا الجزائر، الله يحرم عليكم الجنة ان شاء الله بربي. Cœur كارولين، cœur بوبية. نقول لك كارولين عندها cœur يهبل. الله يزيدك. هاي وكل شيء. كون قعدت غير بيا وبيا بشوكي. شوفي، هي عولي يشري بيي وروحي العمال على ربي، وجعلنا بينهم سدا وخلفهم سدا فاغشيناهم فهم لا يبصرون. قال لك اليوم المدير، كاين واحد المدير تاع المطار، قال لك اليوم بدلوه تاع Alger، داروا مدير جديد. يا بنتي، واش داك للمدراء تاع المطار؟ يا بنتي حكمي لسانك يا بنتي. زعما هاكون تجيني mandat يحكموني انا في المطار زعما. وعلاش دخل المطار؟ واش داك اللي ما غادي ندخل بالبر، ندخل على المغرب ياك، حتى بندخل بالطيارة انايا. المغرب ما يدخلوكش. وانا وغصرتها مع المغرب، ندخل على تونس، المغرب واني نحط لهم العيب. باقي غير داك ما تشرب حط لهم العيب. تونس عنابه، هيا نقببها عند فله. مرحبا بك عندنا. عنابه نجيب البر والله. يا بنتي، ما زيديش جبتي الاسماء كارولين، زدنا بلاصة ما. زعما انا راني نسقسي هكا. لا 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 لا، انا شوفي، انا راح نقول لك يقول. بصح لا زيرونا هكا، حنا ما نقولوا والو، حنا رانا غير نهضروا على نيتنا، على زيرونا هكا، الواحد مش قادر حتى يتنفس. معليش اختي، عندهم الحق، انا ما نقدرش تنقول لهم لا زيرتونا. زيرونا بزاف. لا، انا اطالب بالترخاف. انا لا اطالب اختي، طالبي وحدك، انا بزاف انا. راجل من المكتوب، مانيش قادرة نخرج الهضره. انا واش يقول القانون تاع l'Algérie راني معاه. انا يقول لي شوفي صبغي شعرك برتقالي، غدوه على الصباح نروح نصبغو برتقالي، انا خاف با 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 نلعب مع كل شاكروني الدولة ما نلعبش معاها. ما نلعبوش معاهم والله. نلعبش مع الدولة انا اختي، نخاف، انا خاف، انا نحب الدوله، تحيا عمي تبون وتحيا طوطا شنقريحه وتحيا القانون وتحيا رجال القانون. ما عنديش. رانا نطيحو كي الضامه، رانا بالواحد نتقربعو. انا نخاف اختي، انا ما نطالبش تا ولا عندي حق، ما نطالبش به والله ما نسحقو عندي. الفيروس ما بقالهاش بزاف ويخرج. ها؟ فيروس.